مبدئيا وائل وتيمار ما لحقتوا ترجعوا لبعض حتى انفصلتوا. هوب انتوا فايتين بدراما سولو squad، خلوا شيء لغيركم. وائل ما مكانك ترقص بالتيك توك، انت مكانك بهوليود. والله الدراما تبعتكم هوليود عجزت عنها. وائل ام عصام ما طلقت قد انفصالك انت وتيمار، والله ام عصام ما طلق سعاد بقدك. انت طالع. وائل فايت بمشروع جديد، كلسونه مبخوش، بده مصاري للمشروع، شو بده يعمل؟ شو بده يعمل؟ live ه نازل وما في دعم، شو بده يعمل؟ شو بده يعمل؟ قال ما لي غير حل الدراما والكذب. حبي انت حرام يكون اسمك وائل، لازم يكون اسمك مسيلمة الكذاب. انت مسيلمة بياخذ منك دروس خصوصي. وائل اذا ما عمل مسلسل هوليود والعالم تفت عليه ما بزبط وضعه، عرفت؟ حيشاكم مثل البسمار، ما بيجي الا بدك يا عيونك. سؤالي إلك تيمار، أنا بعرف أي اثنين بيتركوا الشاب بيصير يألف عن البنت، مو البنت تصير تألف عن الشاب. حبي بصراحة انت وتيمار الفتوا كتب بعبو مكتبه. حبي انتوا فتوا مجموعة جنس اكثر اثنين عملوا قصص ودراما على التيك توك، وانا اشهد طال عمري. ما قصرت معك. حبي والله ما قصرت معها، عملت لها دراما تحكي فيها ال social media 20 سنة لقدام. تيمار فتح لك باب رزق دراما للصبح، عرفتي؟ الله بيعرف نوايا الانسان والله، بس يعني الله بيعرف نواياي باي قصة. قبل ما تكملي نيتك الدراما والمشاهدات والكذب، غير هيك انا بشك والله. حلبت امها للقصة، العالم ملت من الكذب والدراما تبعكم. كانوا صار عندي لعند الركبة انتفخ القد هيك، وقفوا له. الناس اللي عم تسأل وين توأمي؟ توأمي مرضان من وينك بتاع سفيله الزلمة له خنته صاير عند ركبه، الله وكيلكم. يعني التحاميل عنده موزة، عرفتها؟ كل تحميلتين عم يدقوا اياها سوا، الله يكون بعونه. لهون توأمي بيكون انتهى الفيديو. اذا عجبكم الفيديو توأمي حطوا like واشتركوا بالقناة توأمي واستنونا في فيديو جديد، والسلام عليكم. هي عني عن توأمي، والسلام عليكم.